قالت دخل علي أبي رسول الله في بعض الأيام فقال السلام عليك يا فاطمة سلام الله عليها فقلت عليك السلام قال إني أجد في بدني ضعفا فقلت له أعيذك بالله يا أبتاه من الضعف فقال يا فاطمة سلام الله عليها ائتيني بالكساء اليماني فغطيني به فأتيته بالكساء اليماني فغطيته به وصرت أنظر إليه وإذا وجهه يتلألأ كأنه البدر في ليلة تمامه وكماله فما كانت إلا ساقة وإذا بولده الحسن عليه الصلاة والسلام صلوات الله قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه فقلت عليك السلام يا قرة عيني وثمرة فؤادي فقال يا أمه وإني أشم عندك رؤية طيبة قال رائحة جد رسول الله صلى الله عليه وآله فقلت نعم إن جدك تحت الكساء فأقبل الحسن عليه السلام نحو الكساء وقال السلام عليك يا جده يا رسول الله أتأذن لي أن لا أدخل معك تحت الكساء فقال عليك السلام يا ولدي يا صاحب حوضي قد أذنت لك فدخل معه تحت الكساء فما كانت إلا ساقة وإذا بولدي الحسين عليه الصلاة والسلام قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه يا أمه فقلت عليك السلام يا ولدي يا قرة عيني وثمرة فؤادي فقال لي يا أمه وإني أشم عندك رؤية طيبة كأنها رائحة جد رسول الله صلى الله عليه وآله فقلت نعم إن جدك وأخاك تحت الكساء فضل الحسين عليه السلام نحو الكساء وقال السلام عليك يا جده والسلام عليك يا من اختاره الله أتأذن لي أن أكون معكما تحت الكساء فقال عليك السلام يا ولدي يا شافع أمتي قد أذنت لك فدخل معهما تحت الكساء فأقبل عند ذلك قبل الحسن علي بن أبي طالب عليه الصلاة والسلام صلوات الله صل على محمد وقال السلام عليك يا بنت رسول الله فقلت عليك السلام يا أبا الحسن عليه السلام يا أمير المؤمنين عليه الصلاة والسلام فقال يا فاطمة سلام الله عليها إني أشم عندك رؤية طيبة كأن رأيت أخي وابن أم رسول الله صلى الله عليه وآله فقلت نعم هو مع ولديك تحت الكساء فأقبل علي عليه السلام نحو الكساء وقال السلام عليك يا رسول الله أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء قال له عليك السلام يا أخي ويا وصي وخليفتي وصاحب لوائي قد أذنت لك فدخل علي عليه الصلاة والسلام تحت الكساء ثم أتيت نحو الكساء فقلت السلام عليك يا أبتاه يا رسول الله أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء قال عليك السلام يا بنتي يا بذاتي قد أذنت لك فدخلت تحت الكساء فلما اكتملنا جميعا تحت الكساء أخذ بي رسول الله بطرفي الكساء وأومأ بيد اليمنى إلى السماء وقال اللهم إن هؤلاء أهل بيتي وخاصتي وخامتي لحمي ودمهم دمي يغلم لما يغلمهم ويحزن لما يحزنهم أنا غربا لمن غربهم وسلما لمن سلم وعدوا لمن عاداهم ومحبا لمن أحبهم إنهم مني وعلى بينهم
فاجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورضوانك علي وعليهم أذهب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا صلوات. فقال الله عز وجل يا ملائكتي يا سكان السماوات إني ما خلقت سماء مبنيا ولا أرضا منخيا ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضيا ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا بمحبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكساء. فقال الأمين جبريل يا رب ومن تحت الكساء. فقال عز وجل وما خلو بيت النبوة ومدن الرسالة هم فاطمة أبوها وبلوها وبلوها. فقال جبريل يا رب أتأذن لي أن أهبط إلى الأرض ليكون معهم سادسا. فقال الله نعم قد أذنت لك. فهبط الأمين جبريل وقال السلام عليك يا رسول الله عليه العلى ويكرك السلام يخصك بالتحية والإكرام يقول لك بعزتي وجلالي لما خلقت سماء مبنيا ولا أرضا مضيا ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضيا ولا فلكا يدور ولا بحر يجري ولا فلكا يسري إلا لأجلكم ومحبتك. وقد أذن لي أن أدخل معكم فأذن لي يا رسول الله. فقال رسول الله عليه السلام يا أمين وحي الله إنه لم قد أذنت لك. فدخل جبريل معنا ذات الكساء. فقال لي أبي إن الله قد أوحى إليكم يقول إنما يريد الله وليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد. فقال علي عليه السلام لأبي يا رسول الله أخبرني ما لجلوسنا هذا ذات الكساء من الفضل إن الله. فقال النبي صلى الله عليه وسلم والذي بعثني بالحق النبي واصطفاني بالرسالة نجي ما ذكر خبرنا هذا في محفل من المحافل أهل الأرض وفي جمع من شيعتنا ومحبينا إلا ونزلت عليهم الرحمة وحفت بهم الملائكة واستغفرت لهم إلى أن يتفرقوا. فقال علي عليه الصلاة والسلام إذن الله يفوزنا واصفاز شيعتنا ورب الكعبة. فقال النبي صلى الله عليه وسلم ثانيا يا علي عليه السلام والذي بعثني بالحق النبي واصطفاني بالرسالة نجيا ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفي جمع من شيعتنا ومحبين وفي ماموما إلا وفرج الله غمه ولا مغموم إلا وكشف الله غمه وطالب واجه إلا وقضى الله حاجته. فقال علي عليه الصلاة والسلام إذا والله فضلنا وسعدنا وكذلك شيعتنا فازوا فسعدوا في الدنيا والآخرة ورب الكعبة. بابا سے بلند صلوات.